كاين واحد الظاهرة اللي ولات كتخلع بزاف ديال المغاربه، اللي هي ظاهره اختطاف الاطفال. السؤال الحقيقي ماشي غير شكون كيدير هاد الجرائم، السؤال هو علاش اصلا كاينه هاد الظاهره. الا حللنا الموضوع شوية غادي نلقاو ثلاثة ديال الاسباب رئيسيه. الاول هو الفقر والجريمه المنظمه. كاينين عصابات كيشوفوا في الاطفال وسيلة سهلة باش يبتزوا العائلات بالفلوس. الثاني هو قلة المراقبه، بعض الاطفال كيلعبوا في الزنقة بدون مراقبه، هادشي اللي كيخليهم هدف سهل بزاف ديال المجرمين. الثالث هو السوشيال ميديا، بزاف ديال الناس كيحطوا الصور ديال ولادهم وبلاصتهم في الفيسبوك وفي التيك توك، وهاد المعلومات ممكن يستغلها اي واحد عنده نيه خايبه. ولكن خاصنا نفهموا حاجة مهمه، الحل ماشي في الخوف، الحل هو الوعي. الاسرة خاصها تعلم الطفل كيفاش يتعامل مع الغرباء، والمجتمع خاصو يبقى ديما يقظ لاي حركة مشبوهه، حيت في الاخير حماية الاطفال مسؤولية المجتمع كامل ماشي غير العائله.